في لحظة معينة بيبقى فيها الصمت غريب، الجمهور بيزعق والكاميرات شغالة والمدرب بيقول آخر كلمة، بس اللاعب بيبص في الأرض كأنه بيدور على نفسه. النهائي مش دايما في الملعب، أوقات بيكون جواك. وقبل ما نخش في الحلقة، ما تنساش تعمل لايك واشتراك في القناة وتفعل زر الجرس علشان يوصلك كل جديد. واحنا هنا في أنتيكا بنحكي عشان نفهم نفسنا مش نحكم عليها. أول حاجة هنتكلم عنها الضغط اللي مش بيبان. قبل أي ماتش كبير اللاعب مش بيفكر في الجون، بيفكر في الغلط، في الناس اللي مستنياه يغلط. الناس بتتفرج مش عشان تشجع، بتتفرج علشان تحكم. والمشكلة إن الصوت اللي جواه ساعات بيبقى أعلى من صوت الجمهور. الخوف مش معناه إنك ضعيف، ساعات بيبقى علامة إنك مستعد تعمل حاجة كبيرة. وهقول لكم حاجة حصلت فعلا. فاكر ماتش صلاح لما خسر في النهائي مع ليفربول؟ كل الناس قالت انتهى. تعمد الإزاء. شوف خد دراعه، الكرة بعيدة، خد دراعه ونزل بيه. ده تعمد إزاء. والغريب ان الحكم ما حسبش حاجة، لكنه رجع بعدها بموسم ناري، واللي رجعه مش رجله، دي كانت دماغه. مفيش لاعب بينجح غير لما يعدي على خسارة وجعته، واللي بيقوم هو اللي كسب الماتش اللي محدش شافه. الانهيار مش نهاية، اوقات بيبقى مجرد بداية جديدة بس بشروطك. عارف مين اكتر حد ممكن يكون ضدك؟ لأ، مش المدافع ولا الحارس، دي دماغك. اللاعب اللي بيخسر نفسه جوه دماغه خسر الماتش من قبل ما يبدأ. بس الغريب ان نفس الدماغ دي لو صدقتك هتوصلك لحاجة عمرها ما كانت على الخريطة. اللي بيمشي هو خايف ممكن يتعطل، بس اللي بيكمل رغم الخوف هو اللي بيعدي الكل. في علم النفس الرياضي في حاجة اسمها فلو ستيت، دي الحالة اللي اللاعب بينسى فيها كل حاجة، بيبقى مركز 100%، مش عشان يرتاح، عشان يستسلم للحظة. بس توصلها ازاي بقى؟ لما تفك التوتر وتفكر في اللعب مش النتيجة. اوقات اللي بيستمتع هو اللي بيكسب. الناس اللي بتسقفلك مش دايما هم اللي مستنيين نجاحك، بس في صوت جواك لو سمعت له هتعرف انك ماشي صح. وصدقني، اللقطة اللي الناس بتفتكرها مش الجون، دي اللحظة اللي وقفت فيها لوحدك وكملت. اكبر تشجيع ممكن يجي من جواك مش من حوالينك. واخر حاجة احب اقولها لك، كل ماتش ليه وقت، بس الماتش اللي جواك هو اللي بيكمل معاك. خلي عندك الجراءة تكمل حتى لو لوحدك، عشان في الاخر كل واحد بيلعب النهائي بتاعه.